عارف مشاكره المغربي يتبرأ من عارف مشاكره الجزائري. اللي ما كيعرفش شكون هو عارف مشاكره، نقول لكم واحد الجملة مشهورة ديالو: غنقطعوا عليهم الغاز والبترول. داك عارف مشاكره. عارف مشاكره هو المخترع ديال فكرة اعاده مباراة الجزائر والكاميرون. عارف مشاكره هو المخرج ديال مسلسل اعاده مباراة الجزائر والكاميرون اللي بقى تقريبا 9 شهور. 9 شهور هو كيجرجر فيهم، قال لهم عنده الادلة وعنده السوارد ديال الغرف المظلمة، وغادي يجبد لهم واحد الادلة وغادي يعاود لهم المباراة. وتقريبا بزاف ديال الجزائريين، الا ما خفتش نكذب نقول تقريبا كل شيء، ولكن كاينه نسبه كبيرة اللي كانت معتقده بان الماتش ديال الجزائر والكاميرون غادي يتعاود. تصوروا معايا الاخر نهار، غدا غادي يبدا المونديال، ومازال الناس كيهضروا على اعاده مباراة الجزائر والكاميرون، باش تشوفوا كيفاش بدل ليهم التفكير ديالهم. تصوروا معايا تلعب الماتش الاول، لعبات الكاميرون، ومازال شي وحدين كيخرجوا كيقول لك غادي تعاود الماتش ديال الكاميرون والجزائر. شي وحدين قال لك لا، شي وحدين غادي تقصى كاع الكاميرون وغادي يدخلوا الجزائر، وشي وحدين قال لك غادي يلعبوا هما ماتش والاخرين ماتش. ما حيدنا من هذا الفيلم هذا تتقصات الكاميرون، عاد سال هذا الفيلم هذا. مؤخرا خرج لينا عارف مشاكره المغربي سعيد أبرنوس، خرج بواحد الفيديو كيقول لهم حتى هو بانه عنده الادلة، عنده السيديات، عنده ادلة اللي غادي تخلي الماتش يتعاود ديال فرنسا والمغرب. هادشي هذا اللي كان قالو أبرنوس، كان قالو المجرد الدعابة وواحد الحاجة اخرى باش يحبس شي ناس، حيت بزاف ديال الصفحات مغربية ولكن كاينين حتى جزائرية استغلوا هذا الموضوع هذا باش يعاودوا يديروا واحد المسلسل ديال اعاده مباراة المغرب وفرنسا كما دار لاعادة مباراة الجزائر والكاميرون. ولكن حنا عارفين شنو كاين. أبرنوس فاش دار هذه القضية هذه دارها باش يحبس هذوك الناس اللي يلا غادي يبداو يهضروا، هو جاب لهم من الاخر، قال لهم عندي الادلة، سالا معاهم. ماشي زعما بان الماتش غادي يتعاود، حيت كاينين شي صفحات مغربية بدات كتهضر على ان الماتش تباع، بغات تخلق الحدث، بغات تطلع les pages ديالها بهذا الموضوع هذا، وخدات هادشي هذا من عارف مشاكره المخترع ديال اول اعاده مباراة وهي ديال الجزائر والكاميرون. ولكن خرج أبرنوس عارف مشاكره المزور وخرج وقال لهم بان داكشي كامل داروا غا على ود هاد الصفحات هادو. اجي نشوفوا شنو قال أبرنوس وهذيك الساعات نهضروا. وغنقول لك كما تقال في الجزائر من طرف النظام الجزائري لمدة 9 شهور او 8 شهور، وهو كيقول لهم الماتش غيتعاود، وعدد كبير منهم تسوق لمدة شهور وشهور من طرف عارف مشاكره، من طرف صوفيا بلمان، الحفاف واخرون واخريات. اذا انا ملي درت داك الفيديو سفهت شي حاجة سميتها المؤامرة. دابا غير شي واحد غيخرج يقول المؤامرة غيضحكوا عليه. خويا أبرنوس واخا يكون الخيال ديالك واسع ما يكونش بحال ديال عارف مشاكره. وما تنساش غادي يخرج لينا عاوتاني بشي موضوع جديد بحالو بحال اعاده مباراة الجزائر والكاميرون. هذاك السيد عنده الخيال واسع في الكذوب. ولكن حتى واحد السيد كان قبل منه هو مراد مازار. مراد مازار اللي قال لهم عنده الادلة وغادي يهدم حتى هو معبد الكاف ومعبد الفيفا، وقال لهم سيروا كلوا المقروط. خرج حتى هو رضوان فروحي الصديق رضوان فروحي قال لهم حتى هو بانه عنده الادلة، وقلد حتى هو مراد مازار. اذا رضوان فروحي ولا سعيد أبرنوس داروا هذا الشيء باش يحبسوا هاد الصفحات هادو، وباش يحبسوا حتى الصفحات ديال الاخوة الجزائريين، وباش يساليو هاد الفيلم هذا. فيلم قصير حيت هو يلا دوز واحد نهار، ماشي بحال داك المسلسل الطويل ديال 9 شهور ديال اعاده مباراة الجزائر والكاميرون. اذا ما تنساوش ال partage ال partage ال partage. الى عندكم شي حاجة خليوها لينا في les commentaires، وإلا عجبكم الفيديو ديروا لنا j'aime، ونتلاقاو في فيديو جديد.